عمرك قعدت وسط ناس وفجأة جالك الإحساس ده؟ إحساس إنك أقل واحد في اللي موجودين، وإن اللي موجودين كلهم قاعدين فاهمين وأذكياء، وإنت حاسس إنك فيك أو مش فاهم، واقف في النص وخايف ومش واثق من نفسك، وحاسس إن في أي لحظة ممكن حد يجي يشاور عليك ويقولك أنت إيه اللي جابك هنا، أنت مكانك مش هنا. أنا حلا، ولو جالك الإحساس ده قبل كده فأهلا بيك. أنت مش لوحدك ومش فاشل. انت غالبا بتمر بخدعة من أغرب الخدع النفسية اللي ممكن عقلك يعملها فيك، وهي متلازمة اسمها متلازمة المحتال. والمفاجأة بقى ان الاحساس ده مش بيجي للفاشلين، ده بيجي للناس الشاطرة اللي زيكم بالظبط، بس هما مش عارفين. ففي الفيديو ده هقول لكم انتوا ليه دايما شايفين ان كل الناس اشطر منكم، وازاي نفك الشفرة دي مع بعض واحدة واحدة. فركزوا معايا ثانية بثانية، عشان الكلام اللي هقولكوا ده هيغير نظرتكم لنفسكم وللدنيا كلها. ليه لما بنبص على الناس على السوشيال ميديا، حد بيشتغل معانا، زمايلنا في الدراسة، بنحس انه تحفة، ازاي ما حصلش كده؟ اما احنا بقى يعني يدوب بنحاول ومتوسطين وما بنعرفش نتميز كده. والسبب هنا انك بتقارن كواليسك بالبرومو اللي الناس التانية اختارت انها تعرضه لك. انت لما بتبص لنفسك في المراية بتشوف ايه؟ بتشوف كواليسك كاملة، صح؟ بتشوف لحظات الشك والخوف والكسل ولخبطتك في الكلام وقومتك من السرير بالعافية والخمسين غلطة اللي عملتهم قبل ما تطلع بالحاجة الصح. انت عايش جوه دماغك وعارف كل نقطة ضعف عندك، لكن لما تبص للناس التانية هما مش بيوروك كواليسهم، هما بيوروك المنتج النهائي، احسن نسخة وصلوا لها، اللي هما اختاروا ان هما يعرضوها. الشهادة، الترقية، ضحكة حلوة، لبس حلو، فيديو مترتب. عقلك هنا بيعمل جريمة في حق نفسك، هو انه بيقارن كل العك والكواليس اللي جواك بالصورة المثالية اللي بره غيرك. والنتيجة الطبيعية ده انك بتحس بظلم، بتحس انك صغير، انك قليل. لكن في الحقيقة ان كل الناس بلا استثناء بتعك في الكواليس. كل الناس بتخاف، كل الناس بتغلط، لكن الجامد هو اللي بيعرف يخبي الكواليس دي ويطلع لك بالنتيجة على طول. علماء النفس لما درسوا الحالة دي لقوا ان اللي بيجي لهم الاحساس ده مش شكل واحد، دول 5 انواع. فاسمعوهم كويس وقولوا لي طلعت انهي واحد فيهم. اول واحد الساعي للمثالية، the perfectionist. وده الشخص اللي لو جاب 99% في الامتحان هيتضايق ويزعل على 1% اللي هو نقصهم، ويحس انه فاشل وما يستحقش. ولو عمل فيديو مثلا وفيه غلطة مونتاج لمدة ثانية واحدة هيكره الفيديو ويمسحه كله. ده الشخص رابط قيمته بان كل حاجة لازم تبقى مثالية وطالعة 100%. وطبعا ده مستحيل وده مش موجود اصلا. تاني واحد العبقري الفطري، the natural genius. وده الشخص اللي متعود ان كل حاجة بتيجي معاه بسهولة من هو صغير. ايوه، ده الشخص اللي كان بيلم منهج ليله امتحانه وبيقفل عادي. فلما يكبر ويتصدم بحاجه محتاجه مجهود حقيقي وتكرار ووقت وشغل كتير بيجيله احباط ويحس بالفشل، ويحس ان هو كان بيضحك على نفسه او ان هو معاش ذكي زي الاول. فطول الوقت حاسس بالتقصير وان هو لازم يعمل اكتر من كده، وحاسس انه بيحتال على الناس او انه ما يستحقش النجاح اللي وصله. تالت واحد الخبير، the expert. وده الشخص اللي دايما شايف ان هو مش عارف كفاية، وتلاقيه مثلا واخد 20 كورس وقاري 50 كتاب ومعاه شهادات تهد جبال حرفيا، لكن دايما حاسس ان هو مش جاهز. يعني تقول له مثلا اتكلم عن مجالك في فيديو، شارك الناس معرفتك، ادي كورسات باللي انت تعرفه، يقول لك لا لا انا لسه حاسس ان انا مش جاهز كفايه وان في حاجات لسه معرفهاش، اكيد لسه في معلومات كتير فايتاني وممكن الناس تتهمني بالجهل او ان انا مش عارف. دايما حاسس ان هو صغير مهما كبر. رابع واحد اسمه العازف المنفرد، ذا سولويست. ده شخص بيبقى عنده قانون مريض جدا، هو انا لو ما عملتش الحاجه اللي انا بعملها او بحاول ان انجح فيها لوحدي من الالف للياء يبقى ده مش نجاحي او ان انا ماليش فضل فيها، خلاص كده. يعني لو حد ساعده بكلمه، نصحه نصيحه، اداله حاجه يستخدمها عشان تسهل عليه الدنيا، يحس ان هو خلاص كده ده مش نجاحي ومش مجهودي، يعني يحس بالذنب، يعني مش الناس ساعدتني خلاص كده. خامس واحد وده الاخير البطل الخارق، ذا سوبر هيومن. ايوه زي ما سمعتوا كده. وده بقى الشخص اللي عايز يقفل اللعبه في كل جوانب حياته مع بعض في نفس الوقت. يعني عايز يبقى الاول في دراسته، التوب في شغله، جامد في الجيم، علاقته باهله مثاليه، مع 10 لغات، مفيش يوم بيفوت منه. ولو وقع في يوم واحد او يوم فات منه يحس بالذنب، يدمر نفسه نفسيا، مع ان ده الطبيعي. مفيش حد بيعرف يركز في كل حاجه ويوصل لكل حاجه مع بعض في نفس الوقت. ايه، لقيتوا نفسكم في نوع منهم صح؟ الغريب بقى ان كل الانواع دي بتعمل حاجه واحده بس غريبه جدا، لما ينجحوا بيعلقوا النجاح والانجاز على شماعه الحظ. يعني يقولوا الامتحان جه سهل، جت معايا بالصدفه، الناس دي بتجاملني. بيرفضوا يصدقوا ان هم فعلا شاطرين وان هم حاولوا فلقوا نتيجه السعي ده بس. طب والحل ايه؟ هنفضل عايشين في الزرقاء طول عمرنا؟ في حل، لكن الحل مش انك تبقى اشطر، الحل انك تغير طريقه تفكيرك. فهقولك ازاي تغير طريقه تفكيرك في 4 طرق هتغير لكم
نظرتكم لكل حاجه. اول حاجه، افصل مشاعرك عن الحقائق. يعني لما يجي جوه دماغك الصوت اللي هو يقولك انت مش شاطر والناس اشطر منك، اسال نفسك في ساعتها ايه الدليل على الكلام ده. هات ورقه وقلم، اكتب انجازاتك، درجاتك، الكلام الحلو الناس تقولوا عليك، حاجه اتعلمتها ما كنتش بتعرف تعملها لوحدك وبقيت بتعرف تعملها لوحدك. المشاعر متقلبه وكدابه، لكن الحقيقه ما بتكدبش. لما عقلك يقولك انت فاشل، رد عليه بورقه الانجازات دي، قوله بس الورقه دي بتقول غير كده. تاني حاجه، لازم تقبل انه عادي اني معرفش. شفتوا كلمه بسيطه ازاي؟ مفيش حد في الدنيا دي عارف كل حاجه في الحياه، حتى اكبر الدكاتره والعلماء بيعدي عليهم فتره يقولوا فيها مش عارفين. متلازمه المحتال دي بتتغذى على فكره انك لازم تكون كامل وعارف كل حاجه. فغير طريقه تفكيرك من ان انا لازم ابقى عارف كل حاجه ليه ان انا بتعلم طول ما انا عايش وبحب ان انا اتعلم. لما نتقبل انه عادي اغلط وعادي ما اكونش عارف، هتلاقي الخوف ده بدأ يروح لوحده تدريجي. تالت حاجة، بطل تبص للبرومو بتاع الناس التانية. السوشيال ميديا بتعرض لك احسن 5 ثواني في حياة الشخص، مش ال 24 ساعة الضغط والتعب. قارن دايما نفسك بنفسك بتاعت امبارح. هل انت اشطر من السنة اللي فاتت؟ هل اتعلمت حاجة جديدة ما كنتش بتعرف تعملها لوحدك؟ لو يبقى انت ماشي في الطريق الصح، عادي جدا، بتتحرك طبيعي جدا. 4، اتكلم عن الإحساس ده. لما تلاقي نفسك متضايق أو مضغوط، اتكلم مع حد تثق فيه. المفاجأة بقى انك لما تتكلم مع حد، هتلاقي الشخص اللي انت شايف ان هو ما حصلش وان هو شاطر في كل حاجة ده حاسس بنفس الإحساس برضه وخايف. مجرد معرفتك ان الإحساس ده مش لوحدك اللي حاسس بيه وان ممكن يصيب كل الناس الشاطرة، هيشيل عليك ضغط كبير قوي. وفي النهاية الخوف اللي جواك ده والقلق الدايم ده مش دليل على فشلك خالص، ده دليل على انك بتهتم، صاحب طموح، صاحب ضمير، وعايز تقدم احسن ما عندك. لكن الفشل الحقيقي ما بيجيلوش الاحساس ده اصلا. عارف ليه؟ لانه ما عندوش الذكاء ولا الوعي الكافي انه يحاسب نفسه ويقلق على الكواليتي اللي بيقدمها. لكن انتوا كل خطوه مشيتوها، كل سهره، كل تعب، كل محاوله فشلت وقمتم بعدها تاني، انتوا دافعين تمنها بالكامل من طاقتكم واعصابكم ومجهودكم. مكانكم اللي انتوا فيه النهارده انتوا تستحقوا انكم تعملوا مجهود اكبر عشان توصلوا للمكان اللي احسن منه كمان. ومحدش له فضل عليكم غير ربنا وسعيكم وبس. وبطلوا تظلموا نفسكم بمقارنات وهميه مع صور وفيديوهات على السوشيال ميديا. فصدق نفسك وامن بنفسك وكمل طريقك. وافتكروا دايما ان انت كفايه، شطارتك حقيقيه، والمكان اللي انا فيه استحقه واستحق ان انا اعمل مجهود عشان انا استحق اللي احسن منه كمان. وبس كده كلامي خلص لحد هنا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو انتوا بتحسوا الاحساس ده يكون الفيديو ده ساعدكم شويه. ولو تعرفوا حد بيجيله نفس الاحساس ده، ابعتوا له الفيديو، يمكن برضو الموضوع يساعد شويه. وما تنسوش تقولوا لي رايكم في الفيديو. لو انتوا طلعتوا نوع من الانواع الخمسه اللي احنا قلناهم، قولوا لي طلعتوا انهي نوع فيهم. وبس كده، متنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب عشان توصل لكم الفيديوهات الجديده لو حبيتوا نوعيه الفيديوهات دي. وبس كده، بحبكم، باي باي.